معلقة امرئ القيس. قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، بسقط اللواء بين الدخول فحوملي، فتوضح فالمقرات لم يعثر اسمها، لما نسجتها من جنوب وشمأل، ترى بعر الآرام في عرصاتها، وقيعانها كأنه حب فلفل، كأني غداة البين يوم تحملوا، لدى سمرات الحي ناقف حنظلي، وقوفا بها صحبي علي مطيهم، يقولون لا تهلك أسا وتجملي، وإن شفائي عبرة مهراقة، فهل عند رسم دارس من معولي، كدأبك من أم الحويرث قبلها، وجارتها أم الرباب بمأسني، إذا قامتا تضوع المسك منهما، نسيم الصبا جاءت بري القرنفل، ففاضت دموع العين مني صبابة، على النحر حتى بل دمعي محملي، ألا رب يوم لك منهن صالح، ولا سيما يوما بدارة جلجلي، ويوم عقرت للعذارى مطيتي، فيا عجبا من كورها المتحمل، فظل العذارى يرتمين بلحمها، وشحم كهدى بالدمقس المفتل، ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة، فقالت لك الويلات إنك مرجلي، تقول وقد مال الغبيط بنا معا، عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي، فقلت لها سيري وأرخي زمامه، ولا تبعديني من جناك المعلل، فمثلك حبلى قد طرقت ومرضع، فألهيتها عن ذي تمائم محولي، إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق، وتحتي شقها لم يحولي، ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي، وآلت حلفة لم تحللي، أفاطم مهلا بعض هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي، وإن تك قد ساءتك مني خليقة، فسلي ثيابي من ثيابك تنسلي، أغرك مني أن حبك قاتلي، وأنك مهما تأمر القلب يفعلي، وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشار قلب مقتل، وبيضة خدر لا يرام خباؤها، تمتعت من لهو بها غير معجل، تجاوزت أحراسا إليها ومعشرا، علي حراسا لو يسرون مقتلي، إذا ما الثريا في السماء تعرضت تعرض أثناء الوشاح المفصل، فجئت وقد نضت لنوم ثيابها، لدى الستر إلا لبسة المتفضل، فقالت يمين الله ما لك حيلة، وما إن أرى عنك الغواية تنجلي، خرجت بها تمشي تجر وراءنا، على أثرينا ذيل مرط مرحل، فلما أجزنا ساحة الحي وانتحى بنا بطن خبت ذي حقاف عقنقلي، هصرت بفودي رأسها فتمايلت علي هضيم الكشح ري المخلخل، مهفهفة بيضاء غير مفاضة، ترائبها مصقولة كالسجنجن، كبكر المقانات البياض بصفرة، غذاها نمير الماء غير المحلل، تصد وتبدي عن أسيل وتتقي،
بناظرة من وحش وجرة مطفل وجيد كجيد الرئم ليس بفاحش إذا هي نصته ولا بمعطل وفرع يزين المتن أسود فاحم أثيث كقنو النخلة المتعثكل غدائره مستشزرات إلى العلا تضل العقاص في مثنى ومرسل وكشح لطيف كالجديل مخصر وساق كأنبوب السقي المذلل وتضحي فتيت المسك فوق فراشها نؤوم الضحى لم تنتطق عن تفضلي وتعطو برخص غير شثن كأنه أساريع ظبي أو مساويك إسحلي تضيء الظلام بالعشاء كأنها منارة ممسى راهب متبتل إلى مثلها يرنو الحليم صبابة إذا ما استكرت بين درع ومجول تسلت عمايات الرجال عن الصبا وليس فؤادي عن هواك بمنسلي ألا رب خصم فيك ألوى رددته نصيح على تعذاله غير مؤتلي وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي فقلت له لما تمطى بصلبه وأردف أعجازا وناء بكلكلي ألا أيها الليل الطويل ألنجني بصبح وما الإصباح منك بأمثلي فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغار الفتل شدت بيذبلي كأن الثريا علقت في مصامها بأمراس كتان إلى صم جندلي وقربة أقوام جعلت عصامها على كاهل مني ذلول مرحلي وواد كجوف العير قفر قطعته به الذئب يعوي كالخليع المعيل فقلت له لما عوى إن شأننا قليل الغناء إن كنت لما تمولي كلانا إذا ما نال شيئا أفاته ومن يحترث حرثي وحرثك يهزلي وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجرد قيد الأوابد هيكلي كر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي أميت يزل اللبد عن حال متنه كما زلت الصفواء بالمتنزل على الذبل جياش كأن اهتزامه إذا جاش فيه حميه غلي مرجلي مسح إذا ما السابحات على الونا أثرن الغبار بالكديد المركل يزل الغلام الخف عن صهواته ويلوي بأثواب العنيف المثقل درير كخذروف الوليد أمره تتابع كفيه بخيط موصل له أيطلا ظبي وساقا نعامة وإرخاء سرحان وتقريب تدفلي ضليع إذا استدبرته سد فرجه بضاف فويق الأرض ليس بأعزل كأن على المتنين منه إذا انتحى مداك عروس أو صلاية حنظل كأن دماء الهاديات بنحره عصارة حناء بشيب مرجل فعن لنا سرب كأن نعاجه عذارى دوار في ملاء مذيل فأدبرن كالجزع المفصل بينه بجيد معم في العشيرة مخولي فألحقنا بالهاديات ودونه
جواحرها في صرة لم تزيل، فعادا عداء بين ثور ونعجة، دراكا ولم ينضح بماء فيغسل. فظل طهاة اللحم من بين منضج، صفيف شواء أو قدير معجل، ورحنا يكاد الطرف يقصر دونه، متى ما ترقى العين فيه تسفلي. فبات عليه سرجه ولجامه، وبات بعيني قائما غير مرسل. أصاح ترى برقا أريك وميضه، كلمع اليدين في حبي مكلل، يضيء سناه أو مصابيح راهب، أمال السليط بالذبال المفتل. قعدت له وصحبتي بين ضارج، وبين العذيب بعدما متأملي، على قطن بالشيم أيمن صوبه، وأيسره على الستار فيذبلي. فأضحى يسح الماء حول كثيفة، يكب على الأذقان دوح الكنهبل، ومر على القنان من نفيانه، فأنزل منه العصم من كل منزل. وتيماء لم يترك بها جذع نخلة، ولا أطما إلا مشيدا بجندل. كأن ثبيرا في عرانين وابله، كبير أناس في بجاد مزمل. كأن ذرى رأس المجيمر غدوة، من السيل والغثاء فلكة مغزل. وألقى بصحراء الغبيط بعاعه، نزول اليمان ذي العياب المحمل. كأن مكاكي الجواء غدية، صبحن سلافا من رحيق مفلفل. كأن السباع فيه غرقى عشية، بأرجائه القصوى أنابيش عنصلي.